الرحمن الرحيم. يا أمة محمد، يا شباب أمة محمد، ليل تستغيث، الأطفال يستغيثون. 10 حتى من الأطفال من 3 ساعات لم نستطيع إخراجهم. قربان الموت، قربان الأسد، تأخذ الأرواح لمدينة دير الزور. وين النخوة؟ وين الأمة؟ وين الإسلام؟ إحنا بنات أمة محمد، نساء أمة محمد تستغيث، بنات أمة محمد تستغيث. وينكم يا أهل النخوة؟ وينكم يا أهل القرى؟ يا شباب أمة محمد في كل مكان، نحن نستغيث يا الله، نحن نستغيث، فهل لنا من مغيث؟ لا تردون على الحكام العرب، كلهم خونة، كلهم باعونا. احنا بنات أمة محمد، أعراض بنات أمة محمد يستغيثون. بغيات المستغيثين أغثنا يا الله. بآليات بسيطة نقدر ننقذ 10 أطفال تحت الأمطار، نقدر ننقذ. شوفوا كل الشباب، نخيل أمامي عندنا شباب، بس نريد ناس تدعينا، نريد مال، نريد سلاح، نريد معونات تكفي. بيتهم افتحوا على حالكم، افتحوا على شرابكم يا حكام العرب. بنات أمة محمد تنتهك أعراضهم، حسبنا الله ونعم الوكيل. ينحر النساء والأطفال بالشوارع، ينحرون الشباب بالشوارع. شيعته الحرس الثوري أجعته. وينكم يا أهل القرى، يا قاعدين تخزنون الأسلحة. وينكم طلعتونا نطلع آمن. شلون تستنون لا تشوفونا مجردات بالشوارع، لا تشوفونا تنتهكون أعراضنا الآمن. لا غدا تقول حرام عليكم. قتلى بالمئات وجرحى بالمئات، وما في كادر طبي. والله العظيم يا أطباء دير الزور راح تتحاسبون، أقسم بالله راح تتحاسبون. والله العظيم راح نعلقكم قبل ما صاروا أجنامه. أقسم بالله العظيم أسماءكم مسجلة والتاريخ مسجل، والكل يشهد عليكم. حسبي الله ونعم الوكيل عليكم، حسبي الله ونعم الوكيل عليكم يا حكام العرب. لا بالشوم عليكم، ما بيكم نخوة ولا بيكم حمية ولا بيكم يقول واحد لا إله إلا الله محمد رسول الله. وعنكم يا مجاهدين الأمة، وعنكم يا شباب الأمة.